مرحبا بكم الناس الكل. كما تفهمنا المره اللي فاتت انه باش نقراو لو بروميير chapitre de la matière macroéconomie qui s'intéresse à la fonction de consommation. Cette fonction de consommation keynésienne اللي باش نشوفوها اليوم هي elle a été fondée sur ce qu'on appelle la loi psychologique fondamentale de Keynes. اول حاجه خلينا نقراوها هذه la loi psychologique fondamentale. Donc ايش تقول cette loi psychologique de Keynes? Les hommes tendent à accroître leur consommation lorsque leurs revenus s'élèvent, mais non d'une quantité aussi grande que l'augmentation de leurs revenus. شو معناها الكلام هذا؟ هذا الكلام يعني أنه نفترضوا إذا كان صارت une augmentation du revenu d'une population, راهي هالpopulation هذه automatiquement selon Keynes elle va augmenter sa consommation. هذا الكونستا الاولاني. والكونستا الثاني حسب كينز هو انه اذا كان احنا مثلا سوبوزون زدنا في الريفونو نتاع البوبولاسيون بار اكزومبل كما نقولوا احنا 10 مليارات مثلا. دونك هذا معناه انه باش تتزاد الكونسوماسيون نتاع البوبولاسيون هذه اما مش ب 10 مليارات مي اقل بشوي كما نقولوا احنا 5 مليارات 6 مليارات او 8 مليارات. المهم تتزاد الكونسوماسيون مي جوست اقل من الزياده نتاع الريفونو. دونك هذه هي لا لوا بسيكولوجيك فوندامونتال دو كينز. دونك شنو اللي تقصد؟ توا نمشيو لسكون ابيل la fonction de consommation keynésienne وخلينا نفهموا شنو هما لي كومبوزونت نتاعها. دونك كينز يعتبر انه هذه هي لا كونسوماسيون اللي هي لا فاريابل اندوجين elle dépend de trois autres variables. شكون هما لي 3 فاريابل هذوما؟ الفاريابل الاولانيه هي السي زيرو. السي زيرو نجموا باش نفهموها نقولوا انه هي سي لو نيفو دو كونسوماسيون نتاع البطال. يعني مثلا اذا كان الانسان ما عندوش شهريه وما عندوش ريفونو دونك باش تكون الكونسوماسيون نتاعو سولمون هي اكل السي زيرو. وعلاش انا لهنا قلت بطال؟ على خاطر هي الكونسوماسيون فينالمون هي ال ديبون دو كوا؟ هي ال ديبون دو كونسوماسيون سي زيرو بلس بتي سي فوا اي دي تي. هل اي دي تي هذايا هو النيفو دو ريفونو الريفونو نتاعي. دونك فرضا انه انا الريفونو نتاعي ايكال زيرو دونك باش نحيها هذه باش تولي؟ باش تولي كونسوماسيون ايكال سي زيرو. يعني بالنسبه للانسان بطال ما عندوش ان ريفونو دونك الكونسوماسيون نتاعو باش تكون سي زيرو اللي هي جوست يعني اللي يسمح له باش يعيش يعني كيما نجم نقولوا خبز وماء. معناها سي لو مينيموم غارونتي بور سورفيفر. هالسي زيرو هذه نسميوها لا كونسوماسيون اوتونوم والا لا كونسوماسيون انكومبريسيبل. انكومبريسيبل معناها اللي انت صعيب مستحيل انك تنجم تنقص به. اي دونك voilà c'est le minimum de subsistance. معناها c'est le minimum اللي يخليك تعيش. دونك هذه السي زيرو. نمشيو للبتي سي. شنو هو البتي سي؟ البتي سي هذا اسمه لا بروبونسيون مارجينال ا كونسومي. كي نقولوا propension marginale à consommer هي elle mesure le niveau de variation de la consommation suite à la variation du revenu d'une unité supplémentaire. بمعنى فرضا انه أنا نجي نقول أنه PMC c'est égal à 0,7. PMC égale 0,7. شو معناها الكلام هذا؟ الكلام هذا معناها أنه فرضا لو كان أنا زدت في الريفونو نتاعي كان نزيد فيه دينار راهي الكونسوماسيون نتاعي باش تزيد 700 مليون. داكور؟ هذا هو اش معناها هالبروبونسيون مارجينال ا كونسومي اللي هي تعطيك وقت اللي انا نزيد في الريفونو نتاعي بدينار واحد قداش باش نزيد في الكونسوماسيون نتاعي. دونك كي نقول بي ام سي ايكال 0.7 يعني كيف نزيد في الريفونو نتاعي دونك بدينار دونك الكونسوماسيون نتاعي elle va augmenter ب 0, donc دينار. الكونسوماسيون تاعي باش تزيد ب 0.7 دينار. اذا كان البي ام سي ايكال 0.4 يعني اذا كان نزيد في الريفونو تاعي بدينار الكونسوماسيون باش تزيد ب 0.4 دينار. دونك الثاني هو شكون؟ هو الثالث بلوتو. دونك حكينا على السي زيرو، حكينا على البوتي سي اللي هو لا بروبونسيون مارجينال ا كونسومي،
ونحكيو توا على الرevenu disponible. Le revenu disponible هذايا هو il est égal à quoi? Il est égal à, bien sûr, consommation plus épargne. وهذه حاجة طبيعية. donc انه انا كي باش نقول لك الريفوني نتاعك مثلا انت في شنو باش يمشي باش تقول لي سيغتانمون باش يمشي سوا في الكونسوماسيون والا باش نخبيه سو فورم ديبارن نحطه في البنك. دونك سي نورمال اي سي بريفيزيبل انه باش يكون لو ريفوني ديسپونيبل نتاعي هو سي لا سوم انتر كونسوماسيون بلس ايبارنيون. باهي حاجه اخرى زاده يلزمنا نعرفوها وتنجم تجيكم في اكزرسيس ولا في اكزامان. دونك انه الريفوني ديسپونيبل كي نقولوا احنا تي راهو على خاطر ان انستون تي هاك علاش اي ريفوني دي يعني disponible ou T revenu disponible à l'instant T. D'accord? Ben, donc, le revenu disponible, il est égal à quoi? Il est égal à Y moins T plus R. Yani, c'est le revenu national. Nous les taxes payées par les ménages. On bien sûr par les ménages ou par les entreprises, c'est femme. Donc, le revenu national, les taxes, on les transferts sociaux. C'est comme si le revenu national, le revenu disponible, le salaire net. Donc, il dit que le salaire net, il est égal à quoi? Il est égal au salaire brut. Donc le revenu national كاين يقول انا salaire brut نقص منه les taxes ونزيد و les transferts sociaux. وشنو هما les transferts sociaux? Les transferts sociaux هذوما tout simplement les disons les subventions accordées par l'État aux familles nécessiteuses. يعني الإعانات اللي تعطيهم الدولة أو وزارة الشؤون الاجتماعية للعائلات المعوزة. فوالا. et donc bien sûr هالإعانات هذوما اللي تعطيهم الدولة يخلي الريفوني ديسپونيبل يزيد. دونك خاطر بالاعانات هذوكم دونك العائلات هذوما يولي عنده بزيد فلوس اللي نجموا يكونسوميو بهم. دونك الريفوني ديسپونيبل هو الريفوني ناسيونال نقص منه لي تاكس والا التاكس او امبو كما تحبوا تسميوهم. دونك impôts plutôt. Donc نقولوا revenu national نقصوا منه les impôts ونزيدوه les transferts sociaux. donc هذا هو اللي باش يعطينا les donc le revenu national. باهي donc حاجه اخرى ماذا بينا انه نعرفوها قبل ما نكملوا ونحكيو على la propension moyenne à consommer. ماذا بينا ما ننساوش انه la PMC, la propension marginale à consommer, elle est égale à delta C sur delta Y, ce qui est égal à C2 moins C1 sur Y2 moins Y1. D'accord? هذه ما ننساوهاش بالكل. C'est une formule اللي تنجم يجيكم في exercice يعطيك C2 والY2 والC1 والY1. donc يلزمك تعرف انه بهذوما تنجم راك انت تطلع ال PMC والا يعطيك ال PMC ويعطيك الدلتا سي ويقول لك طلع لي الدلتا Y. donc هذوما ماذا بينا انه احنا نبداو عارفين به. donc هذه حاجه وتفهمنا فيها به. donc توا خلينا نتفاهموا شنو حكايه هل لا بروبونسيون موين ا كونسومي. باهي لا بروبونسيون موين ا كونسومي هي بي ام سي ام ماجيسكول. دونك هذه بروبونسيون marginale à consommer, donc P minuscule, ou هذا la propension moyenne à consommer, donc باش يكون M donc majuscule. donc قلنا هذا M minuscule وهذا M majuscule. هذا marginal وهذه moyenne. المهم البي ام سي هذه elle est égale à quoi? elle est égale à C sur YD. يعني هذه مثلا كان نقول لك انا بي ام سي c'est égal à 0.3. شنو معناها الكلام هذا؟ الكلام هذا معناها انه اللي هي 0.3 كأني قلت 30%. Donc c'est comme si أنا نقول هنا راهو 30% du revenu est consacré à la consommation. يعني la propension moyenne à consommer finalement qu'est-ce qu'elle mesure? Elle mesure la part du revenu
consacré à la consommation. Donc, là, qui نقول un PMC égale 0,3 ou encore 30%, c'est comme si أنا قلت أنه 30% من le revenu متاعي je le consacre à la consommation. Et donc finalement la PMC, qu'est-ce qu'elle mesure? Elle mesure la part du revenu consacré à la consommation, ou encore je peux dire la PMC, elle mesure le pourcentage du revenu consacré à la consommation. Donc c'était une petite idée صغيرة على البارتي الأولى متاع الكور de la fonction de consommation keynésienne. J'espère أنه le petit résumé هذا يكون نال الإعجاب متاعكم، ونتقابلوا bien sûr في الكبسول الجاي. باي باي.